تما. في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم وكيف ديالهم. خويا معليش دقيقة s'il vous plaît، تعيش عندك légitimité؟ نقدر نعيط؟ Mademoiselle s'il vous plaît، معليش دقيقة، عندك légitimité؟ حطتني ماما راحت الدور، نسيت بلي ال portefeuille تاعي راه عندها، فتحت ما لقيتش ال portefeuille، هما نعيط لها نقول لها تعاود تولي لها قريبه. ماما راحت دات ال portefeuille تاعي في الطوموبيل وراحت، هما نعيط لها دقيقة. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. ماهيش بعيدة. طلعت راح دارت هكذا. واش من على droite، بصح كاين اللي قالوا لي من الفوق. روحي منا de préférence. قريبه منا. منا. يبان لك، يبان لك Bon، كان قدام l'arrêt. مازال بعيد. ماشي حاجه، واحد 100 150 متر. الو ماما، وين راكي؟ راني تما، راني كيما اوضة صح. لا لا، d'accord، y a pas de souci، صح صح ماما، bye bye. تليفون. Pardon؟ التليفون ديالي. شوفي تليفون، تعرفني اخويا، تليفون. هذا وين مديته لك؟ من كيف داير؟ Blanc. C'est sérieux, c'est normal. Pardon؟ شوفي دوك ما جاي زعما شغل تعرفني ما تعرفني، عطيني تليفون. شوفي تليفون، mais ça va pas، ça va pas خويا، مهبول. التليفون ديالي مادموزيل. شوفي mais ça va، ايه واش كتقلبي لي في، كتقلبي لي في دوزاني. والله حنشكي، على بالك، اقسم بالله نشكي. كيما تشكي، هم la police تشكي. Ni ça va pas، ni ça va، ni انت. عطيني تليفون. خويا الله يسترك، راني واقفة او جاي بابا يديني، ما يتم، مانيش حابة تيجي سبك واقف قدامي. التليفون ديالي هذا وين مديته لك. Mais t'es malade، t'es folle. عطيني تليفون. Mais ça va pas خويا، انت يا بنتك تبلا. ما لا، ما شنو، انا مزوج وما خلينا نتبلى، عطيني تليفون. خويا الله يسترك، الله يرضى عليك، غير ما كان له، parce que la police راه، la police راهم هنايا، ما تخلينيش نروح نشكي la police. لا، روحوا la police. Ça va pas. روحوا. واش غدير في la police؟ La police انت. التليفون تاعي. تليفون نعيط له. عيطي يا بوليس. ايه، اعطيني تليفوني، اعطيني تليفوني. انا مريض. دالي تليفون حضارات. فما تليفون. هذا دالي تليفون، هاوليك في fond d'écran تصويرتي. صاحبتي، روحي روحي لهنا، روحي المهبوله تاعي، هاني شوف صورتي حضارة، هاي. لا لا، حضارة تعال تقلبني يا لا، نروحوا commissariat. يا. نروحوا commissariat نطلع النبي، نعطي له هذوك يديكم، انا نروحوا نروحوا، ما نعطيه لك يا حبيبي، والله ما نعطيه لك. ضحكت منها. ما تقوليش بالكاميرا cachée، ما تقوليش بال caméra cachée، علاش؟ بعدهم هاد، اسمع لي، زيد منا، زيد منا واحد. هذاك يقدر هذاك تعال. ضربوني دي ساعات، نقولهم صحة رمضانكم، صحة. لا كنت عايز. هذه النهار، اسمح لي خويا. لا، أبدا. لا، ميرسي صح. هاد العدد من ال caméra cachée، رحنا نديرلهم تليفونات حتى داولنا الكاميرا. السراق جا مرة، زاد الثانية، وفي المرة الثالثة دا الكاميرا تاع سونسمير وراح. يا البوليس، ارواحوا ارواحوا. Bien sûr كي تعيشي. Je m'excuse خويا، s'il vous plaît، je suis pas d'ici، j'ai perdu mon téléphone. معليش تعطيني نعيط تليفوني؟ Parce que هادو ما سقسيتهم ما عندهمش les unités. يا خويا يعطيك الصحة، اسمح لي، parce que عندي صافي عندي une heure ولاني واقفة هنا ونستنى في ماما تجوز، ما نقدرش نبوجي منه. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. تليفون. Pardon؟ تليفون. واش من تليفون؟ تليفون هذاك ما ندير حتى هذا. هضر معاه. Pardon؟ عيطتي؟ لما؟ كيف لما تليفون؟ Pardon؟ تليفون دولك ولا؟ واش من تليفون؟ لا. Non، تليفوني عندي. لا، je crois que نعيط لماما. لا لا خويا، ça va، كيفاش نعيط معاك؟ Je crois que عطيني. ما قلتلكش عطيني. Mademoiselle، mademoiselle، ça va pas. انا اسمعي اسمعي اسمعي، اسمحي لي، انا ديت لك تليفون، ديت لك تليفون بالعقل بالعقل. تليفون. هاي وش بيك، راك حاب تضربني؟ كيف نضرب تليفوني؟ واش فيه؟ كيفاش خويا؟ وعلاش راك دزنا لعندي؟ راني الدنيا عليكم. يسمع، علاش راك دزنا لعندي خويا؟ زعما كيفاش سرقتك في وجهك؟ ساعة تشوفي فيها حطاتها سراقه، ça va pas. ندير لك تليفون، واش من تليفون خويا؟ بعقلك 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 بعقلك. يا ودي دوك الساعة. يسنى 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 يسنى، ça va pas خويا، حاب يضربني، mais ça va pas خويا. اروح اروح، حاول تبلع فيا، ça va pas اختي مهبوله، هاكي توكلي في ربي عليا. يسنى يسنى حيد. جبتي تليفون دوك الساعة هنايا. يسنى. جبتي تليفون. يسنى. كنت نعيط تليفون خباتي. ايه حيضربني خويا، شدو. كنت نعيط تليفون خباتي صاحبي. خويا s'il vous plaît، ça va pas. كيف صاحبي سرقتي تليفون؟ لا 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 خويا، زعما لا عليا خويا، معليش. C'est normal، ولا غير ما فيها والو، جيبي لي تليفوني ما صرا والو. دوكا تكون فيك تليفوني تهضري به. ياك دوك نعطي له صاك، استنى استنى. القلب. وعلاش تدير؟ واش الناس تجيب لي تليفون؟ واش من تليفون؟ اختي وعلاش هكا تبلاي فيا؟ معناتها دوكا تكروح، دوكا تتهضر شغل في الوجه. تليفون ما كانش، ما عندهاش. لا c'est bon، واش فيك خويا مهبول؟ Mais ça va pas خويا، نسنا في ماما تجي. بعد ما الوسط تاعي، خلينا نهضر معاه. ايه خويا. خلينا نهضر معاه. خويا استنى استنى، حيضربني يا خو. ما نضربكش، ما نضربكش. ايه capable، capable، oui، tout est possible في هاد الدنيا، capable. تي مهبوله، وين على بالي انا بك؟ حيضربني، شدو خويا، زعما لا ده مهبول خويا. اعطيني تليفون بالعقليه. يستنى، ايه خويا حيضربني. اعطيني تليفون. Ça va pas خويا. نضرب، اعطيني تليفون. واش نديرو في فرنسا؟ خلاص انا ماشي سراقه، اذا انا هكذا حطيت فيه سراقه حاجة اخرى ها. اسمع، مش حابة تروحي داركم فيا؟ انا كيفاش نروح لدارنا؟ عرفت تهبط 5 12. كيفاش تخاطب يا ما خويا؟ اسمح لي اسمح لي. محمد كاري بالك نصيبك طفيتيه. صح نقول لك حاجه، حسبي الله ونعم الوكيل، ما تخلصيش في هذه الدنيا تخلصي في الاخرة، ديريها مليح السابو تاعك. نخلصوا كاع في الاخرة خويا، c'est pas la peine ترسل عليا بزياده، انا قلتها لك من الاخر. مهبوله اختي، مهبوله مهبوله خويا، انا قلت مهبوله مريضه، c'est malade، c'est malade، c'est malade. احنا هنا قبل. انت تسكن في جوانفيل، ما تسكنش هنايا. وانت عارفين يا وانت عارفين. Mais ça va pas خويا، مهبول. C'est روحي. خليني نكمل. روحي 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 دوكا روحي، خاطر قلقتيني، غير روحي روحي. اعطيني تليفون. حاجه، روحي نقول لك حاجه.